وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. يا أيها النبي إنا أعطيناك الكوثر. فصل لر
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله.